عسلامة، مروان مقداد، jeune entrepreneur originaire من بنزرت. j'ai un projet اللي هو تربية متاع دود البحر. انا ملي صغير بصفتي ولد بنزرت، donc كنا مغرومين بالبحر، مغرومين بالمصيد. من هذاك جاتني الفكرة اللي انا قلت علاش لا ما نوليوش نربيو الدود، خاصة اللي هو توا العوامل الاخرانيين اللي الدود نقص برشا في تونس والاسوام نتاعو ياسر غليت على خاطر la surexploitation. توا كيفاش اللقاطه اللي لقطوا في الدود ما يعرفوش يستحفظوا على les zones vierges نتاعنا، donc هو ما يهمهمش، عباد تخدم زواولة على رواحهم، donc يقول لك اعطيني انا اليوم ندخل فلوس وما يهمنيش في غدوه، كيما صار مع الحوت، مع البالانسيات، مع الكركاره، كيفاش يلموا في الحوت الكل اللي فرغوا البحورات من الحوت. donc le même principe، هما يقول لك انا اعطيني نخدم تو، donc يخدموا d'une façon anarchique، ما يهمهمش، لقط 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 لقط، دود صغير، دود باش يولد، دود ما يستحفظوش على البلاصه. donc الدود ما عادش يلقى le climat favorable، ما عادش يلقى وين ياكل، كل الحشيش هذاك اللي يبدا هو عايش في وسطه هما يفسدوه. donc الدودة ما عادش تلقى البلاصه، المرعى نتاعها نقولوا احنا. donc شو تعمل؟ تولي تموت، تموت ولا تمشي لبلاصه اخرى، بلاصة اخرى ما يلقاوهاش. donc بشوية بشوية الحكاية هذيك، puisque les magasins قاعدين يزيدوا ولا ال nombre تاع les pêcheurs قاعدين يزيدوا، هو اللي خلى معناتها la récolte تزيد تقوى اكثر، واللقاط قاعدين يخدموا اكثر ويلوجوا اكثر على بلايص، اللي خلاو معناتها ما عادش فما، فهمني؟ en plus le conditionnement نتاع الدود في تونس ما يعرفوش يعملوه. donc هما اللي اللقاط يخدم لك، خرج لك قولوا 100 كعبه، يوصلوا 50 ويموتوا 50، على خاطر ما يعرفش يعملوا ال conditionnement نتاعو. ماهوش ما فما حتى réglementation في ال domaine هذا نتاع الدود. هو normalement يتبع الصيد البحري، normalement هو لازم يعملوا له قانون. كي احنا تو بدينا نخدموا فيه ومشينا للسلطات قلنا نروحوا نربيو الدود، قعدوا يخزروا لنا، يقولوا فاش يحكي هذا؟ donc حاجة جديدة قاعدوا، ماك تعرف احنا في تونس يا فما حاجة déjà مخدومة مرحبا، ما فماش استنينا نجتهدوا واستنى واستنى. donc مشينا لهم من الاول ضحكوا علينا. نحن les clients تاعنا هما الصيادة en général، الصيادة الكل، donc quel que soit كيف ما قلت لك في ال bassin méditerranéen الكل، خاطر puisque عندنا كيف كيف نصطادو. احنا déjà بعنا ال produit نتاعنا، بعناه للجزائر، المغرب، اسبانيا، فرنسا، ايطاليا، ال Grèce، تركيا، لبنان، donc presque ال Méditerranée الكل درنا عليه. الواقع بتاع l'entrepreneur في تونس صعيب برشا، لا من الفلوس، لا من ال réglementation، ولا من كيفاش من القباضة وما CNSS، ونهار كله انت خلص خلص خلص، même pas تخدم وخلص. donc انا surtout العراقيل اللي لقيتهم انا dans mon cas هو les autorisations. كيف ما قلت لك انا c'est un projet جديد في تونس، c'est le premier en Tunisie، en Méditerranée، c'est un projet معناتها اللي هو الثالث في العالم، ما فماش. donc اللي يربيو في الدود في العالم يتحسبوا على الصوابع كيف ما يقولوا، ما فماش منهم برشا. donc كي مشينا احنا من الاول باش نلانسيو les procédures نتاعنا، donc كيف ما قلت لك قاموا يضحكوا علينا. جايين des jeunes، وقتها عمري 25 سنة، جاني يقول لي يحب يربي الدود، يربي الدود، فهمتني؟ donc احنا بشوي بشوي ما سايبناش، on n'a pas baissé les bras وقعدنا شادين معاهم. هاي نحب نربي الدود، شنو هي مشكلتك انت؟ donc عطيتو شنو، عطيني الاوراق اللي تحب عليهم انا نعطيك. انا نربي الدود ولا نربي حتى الفكرون حاجة تخصني انا. donc اخويا مع l'APA لقينا برشا مشاكل. donc l'APA vraiment وكالة حماية الشريط الساحلي ما vraiment 4 سنين قعدوا يمشيو فينا ويجيبوا، carrément 4 سنين من 2017 ل 2021. انا تو خذيت l'autorisation، مازلت كي صحوا وافقوا لي عليها، مازال حتى اللي صحوا لي عليها وحتى اللي يتلموا حتى الدولة هي بالطبيعة، الدولة هي الأصل العراقيل في تونس، la bureaucratie معناتها البيروقراطية نتاعها وال معناتها les procédures administratives نتاعها هما اللي يخليوك معناتها العبد اللي ça y est يفد من النهار الاولاني، يقول لك هيا خلي عندك انت نمشي نشوف خدمة على روحي وفكوا علي. donc احنا كيف c'est un terrain على lac تاع بنزرت، ال terrain هذاك باش يصير فيه des bassins، نعملو نبني نحطو فيه des bassins، نحفروهم، يتحفروا، creusés، même pas ما نجمو حتى نعملوهم نحطوهم superposables، donc يتحطوا. حتى عندنا une unité تاع recherche، هذا كيما نقولوا un labo مسكر، هذا نعملو فيه احنا ال reproduction وناخذو فيه les adultes ونولدوهم مع بعضهم كيما عندنا هنا في الكراج هذا. وبعديك عندنا les bassins الكبار اللي باش نعملو فيهم l'engraissement، نعشعشو فيهم الصغار، c'est le même principe تاع élevage. l'objectif à moyen terme هو اللي احنا ساعة نوصلو نربحو الدولة. ونعملوا المشروع هذا. هذا هو l'objectif ان احنا، خاطر vraiment كيما قلت لك عذبونا. ان شاء الله ça va être السنة. احنا من الاول باش نبداو في l'élevage نتاع الدود نتاعنا، donc باش نبداو بال espèce اللي بدنا نخدمو عليها النوع. donc احنا بعديك on va s'orienter vers les crevettes و vers d'autres poissons. احنا شنو ال vision بتاعنا؟ احنا نحبوا نرجعوها بنزرت un pôle تاع biotechnologie marine. À long terme احنا شنو؟ À long terme نوليو نجمو باش نعملو، نوليو نبيعو tout ce qui est معناتها le savoir-faire نتاعنا. لازم on valorise ال ressources هذيك اللي عندنا. فما de l'espoir، toujours il y a de l'espoir، فهمتني؟ بقدرة ربي تتحسن الدنيا وان شاء الله بشوية بشوية، sinon معناتها باش تكون c'est le chaos total في تونس. معناتها كان مش باش تتحسن الدنيا هذيا، الناس باش تلقاها الدنيا الكل فرغت، تلقاها الكل من 50 سنة و40 سنة وانت طالع. les jeunes الكل باش كلها باش تج déjà، الناس الكل تشوف فيها كلها خارجة، اللي على البحر واللي بديبلوم واللي الناس الكل خارجة. البلاد هذيا تو بعد قد 10 15 سنة اخرين لا تلقى فيها لا طبيب، لا تلقى فيها لا فرملي، لا ingénieur، ما تلقى فيها حتى حد.